هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. تعتبر مشكلة غلق غطاء جهاز HP Omen 16WF من المشاكل الشائعة التي قد تواجهها، حيث يمكن أن تؤدي إلى عدم استجابة الجهاز أو انتهاء عمر البطارية بشكل أسرع. في هذا الدليل سنرشدك خطوة بخطوة لاستبدال حساس غلق الغطاء. الخطوة 1: التشخيص المجاني. ابدأ بتشخيص المشكلة. تأكد من أن المشكلة تتعلق بحساس الغلق عبر التحقق من عدم استجابة الجهاز عند غلق الغطاء. يمكنك استخدام تطبيقات خاصة لاختبار حساسات الجهاز. إذا تأكدت من وجود خلل، يمكنك متابعة العملية. الخطوة 2: تجهيز الأدوات. ستحتاج إلى الأدوات التالية: مفك براغي دقيق، ملقة، وكابل USB لتغذية الطاقة إذا لزم الأمر. تأكد من أن لديك مساحة عمل نظيفة ومناسبة. الخطوة 3: فتح الغطاء. قم بإيقاف تشغيل الجهاز وفصل الشاحن. استخدم المفك لإزالة البراغي الموجودة في الجزء السفلي من الجهاز. بعد إزالة البراغي، استخدم الملقة لفتح الغطاء برفق، مع الحرص على عدم إتلاف أي موصلات داخلية. الخطوة 4: تحديد موقع الحساس. بمجرد فتح الغطاء، ابحث عن حساس غلق الغطاء. عادة ما يكون بالقرب من المفصلات أو في الزوايا. تحقق من توصيلاته للتأكد من عدم وجود أي قطع أو تلف. الخطوة 5: استبدال الحساس. قم بفك الحساس التالف عن طريق إزالة أي براغي أو موصلات. ضع الحساس الجديد في نفس المكان، وتأكد من تثبيته بإحكام. الخطوة 6: إعادة تجميع الجهاز. بعد استبدال الحساس، قم بإغلاق الغطاء بعناية. تأكد من إعادة جميع البراغي إلى أماكنها الصحيحة. الخطوة 7: اختبار الجهاز. قم بتشغيل الجهاز واختبر حساس الغلق. تأكد من أن الجهاز يستجيب بشكل صحيح عند غلق الغطاء وفتحه. إذا كنت غير مرتاح للقيام بعملية الإصلاح بنفسك، يمكنك الاستفادة من خدمتنا التي تتضمن استلام الجهاز من منزلك. فقد تواصل معنا وسنقوم بتشخيص المشكلة وتقدير التكلفة قبل البدء في الإصلاح. نحن هنا لضمان سلامة جهازك واستعادة أدائه. بهذا نكون قد انتهينا من خطوات استبدال حساس غلق غطاء HP Omen 16WF. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.